أهلنا يقولون النار تطفيها الكبار، الكبار اللي هم أهل الحل والعقل، شيوخ العشائر الوفيه، أهل الغيرة والحمية والعزوبية. برنامجنا الخيمة راح يسلط الضوء على شيوخ العشائر من الشمال إلى الجنوب في برنامج الخيمة اللي هو خيمة لكل العراق.